السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. في هذا الفيديو كما كتشوفوا غادي نوجد معكم التحلية اللي تقدروا تعتمدوها في السحور اولا في الفطور. المهم اللي كيعجبو هكذا الحاجة يعني يحلي بها هكذا مورا الماكلة. كنتمنى تنال اعجابكم وما تبخلوش عليا بالمتابعة او شي commentaire تحفيزي. كما كتشوفوا اول حاجة بديت بها وهو البسكوي. انا عندي ديك المهم بسكوي اللي كان عندكم توفر، يعني بلا ما نذكر السمية. عندي خمسة ساشيات يعني الكيكس كما كتشوفوا، اولا البسكويت اللي كيكون فيه الكاكاو، اولا البسكوي اللي يعجبكم نتوما، المذاق اللي يعجبكم نتوما. صافي عملته هنايا في Moulinex وطحنته مزيان وزدت عليه جوج معالق د الزبدة تكون دايبه. صافي وهنا كنثبتو هو اول حاجة يعني كنثبتو هيدا في هاد الكويسات. المهم في الكويسات اللي غادي تقدموهم التحضير. صافي هذه كطبقه الاولى. بالنسبة للطبقة الثانية كما غتشوفوا معايا عندي هنا نص لتر د الحليب، غادي نزيد معاها جوج معالق السكر، ما يكونوش عامرين بزاف كما كتشوفوا معايا. انا ما زربتش معكم الفيديو باش تشوفوا المراحل بالتدقيق، وفي نفس الوقت ما عملت لكم شي فيديو طويل باش ما تملوش منه. صافي عندي هنايا واحد ال sachet د ال flan د ال vanille اولا flan عادي الدرهم، المهم اللي متوفر عندكم والنكهه اللي كتعجبكم. بالنسبة لي انا هنا عملت sachet د ال vanille. صافي مع جوج معالق د السكر ما يكونوش عامرين كما شفتوا معايا، باش ما يجيش ديك يعني ما تجيش هاد التحلية حلوة بزاف. يعني انا عملت نص حلو ونص يعني حامض بديك الطبقة الثالثة اللي غادي تشوفوا معايا هنايا. صافي هنا خلطت المكونات مزيان مع بعضياتهم. من بعد غادي نزيدو بالنسبة عندي هاد الصابلي هذا بالنكهه د ال coco، كيجي صراحة مزيون المذاق ديالو. عملت واحد 4 الحبات منه، 4 الحبات طحنتهم مزيان وضفتهم على الخليط كما كتشوفوا، وغادي نرجعهم على النار حتى يغليو كما تشوفوا معايا. وقبل هنا زيدت جوج الفرماجات حتى هما فرماجات مثلثين اولا مربعين اللي متوفرين عندكم. صافي هنا غادي نخلط المكونات مع بعضياتهم مزيان. وهنا زدت واحد دانون صغير د ال vanille حتى هو، هاد المذاق كيجي مزيون تبارك الله، كيجي غزال النكهة د ال coco مع النكهة د ال vanille. صافي وديك الحلاوة يعني كنهرسوها بديك الفرماج اللي كنعملو. صافي من بعد ما كنغليوه كنزيدوه على الطبقة الثانية، على الطبقة الاولى عفوا كما تشوفوا معايا.